الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأيدنا بالإيمان وشرفنا وعظمنا بطلعة نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. الحمد لله تحمدا كلم موسى واصطفى محمدا. الحمد لله الذي حفظ موسى في التابوت وحفظ يونس في بطن الحوت وحفظ سيد الكائنات محمد صلى الله عليه وسلم بخيوط العنكبوت. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، البشير النذير السراج المزهر المنير، خير الأنبياء مقاما وأحسنهم كلاما، رافع الإصر والأغلال، الداعي إلى خير الأقوال وأحسن الأفعال. جاء صلى الله عليه وسلم والناس صنفان، مغضوب عليهم جفاه وضالون غلاه، فجاء صلى الله عليه وسلم بالدين الوسط وحذر من الزيغ والشطط وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم اجزه عنا خير الجزاء. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار والبصيرة وضيائها وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد عباد الله، اتقوا الله وراقبوه في السر والعلانية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. حيانا بهذه الوجوه الطيبة المشرقة، شرح الله صدوركم وزكى الله نفوسكم وجمعني وإياكم في الدنيا على طاعته وفي الآخرة في دار كرامته مع حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. ناداك قلبي خاشعا ولساني يا عالما بالسر والإعلان، يا من حفظت محمدا وحبيبه في الغار يا ذا المن والإحسان. يا رب عبدك من عذابك مشفق بك مستجير من لظى النيران. يا رب فرج كروب المسلمين جميعهم واحفظ علينا يا رب نعمة الإيمان. أيها المسلمون، أيها الأحبة، يا عشاق رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول مولى تبارك وتعالى: وقل اعملوا فسيرى الله